السلام عليكم ومرحبا بكم فيديو جديده وحصه جديده. اذا التتمه ان شاء الله ديال السيمين ديال هذا الاسبوع، التتمه ديال الدروس ديال الكتاب ديال ميزابرونتيساج للمستوى الثالث. وصلنا دابا في الصفحه 28 و 29، في الصفحه 28 والصفحه 29. نبداو على بركه الله. كما العاده دائما تيكون السؤال الاول هو اننا تنشوفوا لي مو اولا الاسماء تاع هاد الكلمات اللي كاينين هنايا، ومن بعد تنشوفوا الحرف اللي تيتعاود. نتمنى انه تكونوا الكتاب ديالكم حداكم وخدامين، يعني صوبتوا ليكزيرسيس ومن بعد دابا تنشوفوا التصحيح معايا. نتمنى باش يكون هكا اكثر فائده. اذا نسمعوا مزيان الاسماء ديال هاد الصويرات. farine, fusée, café, fourmé. Farine, fusée, café, fourmi. Donc, شنو تنسمعوا؟ F تنسمعوا F. Farine, farine, fusée, café, fourmi. Fa, fu, fait, fou. Très bien. Encadre. Encadre شفناها شحال من مرة. encadre هي أننا نديرو إطار على لومو، على الكلمة où tu vois F. Un sifflet. Il. Une fusée. Un film. Un tapis. Une fée, un défilé. Donc les mots les font F, sifflet, fusée, film, fée, défilé. Voilà, donc غتبقى لنا L ما فيهاش F والتابي ما فيهاش F. Très bien. Souligne la lettre F chaque fois que tu la vois. دائما غنسطرو على F كل مرة شفناه. Une affiche, une affiche غنديرو سطر تحت من اف هاد الزوج. de la farine, de la farine اف ها هي. فاطمة ها هي اف فاطمة. un fil ها هي اف. facile facile اف ها هي سطر صغير تحت منها. un four F غنديرو تحت منها سطر صغير. un four. C'est entoure la syllabe où tu vois F. entoure entoure la syllabe où tu vois F. اشنا هي entoure؟ يعني شفنا دابا شحال من مرة هي تندورو على السيلاب اللي فيه F. très bien. café café. donc voilà fait. farine farine. fa très bien. fusée fusée. très bien. fut. donc voilà. je ندوزو البارتي الثانية. même chose غنشوفو لي نو تاع هاد الصويرات. vase cheval olive vache. vase cheval olive vache. ouais. donc تنسمعو v. vase cheval olive vache. va va v va. très bien. encadre les mots où tu vois v. encadre les mots où tu vois v. يعني غادي نديرو إطار على الكلمات اللي فيهم v. une voiture, une fourmi, un vélo, un navire, un radis, une vache. voilà. donc كاينه voiture, vélo, navire, vache. souligne la lettre V chaque fois que tu la vois. غادي نسطرو على V وقت ما شفناه، وقت ما بانت لينا V غنسطرو تحت منها. une vache, une vache ها هي V. une avenue V ها هي نديرو تحت منها سطر صغير. avenue. un
لافابو فا ندير في هنايا حتى منها سطر صغير لافابو اون فيل فوالا في اون فيل اون فو دونك كل مره تتبان لينا في غادي نديرو تحت منها سطر صغير. نمشيو للسي اونتور اونتور هي ندورو اونتور لا سيلاب او تو فوا في vélo vélo V très bien avenue avenue تندورو على الكلمة لي سيلاب المقاطع اللي فيهم في cheval cheval très bien فوالا. دونك الناس اللي متبعين معايا دائما من الاول راه نكونوا تعودنا باردون نكونوا تعودنا على الاسئله وبحالاش تنجاوبوا عليهم. غادي نمشيو دابا نشوفوا الصفحه الاخرى. حاولوا تقراو الكلمات معايا باش تعلموا تقراوهم. صابو دونك سمعوا مزيان شنو من حرف تنسمعوا شنو من صوت تنسمعوا. صابو باسين باراسول ساردين صابو bassine, parasol, sardine. Sabot, bassine, parasol, sardine. Donc, S. Très bien. Ça, si, so, ça. Très bien. Encadre, دائما encadre, voilà. Les mots où tu vois S. عنديرو إطار للكلمات اللي فيهم S. Une salade, une salle, une olive, une tasse, le sol, un chat. Une salade. Donc نتمنى تكونوا دورتوا على الكلمات اللي فيهم اس. salade, salle, tasse, sol. Très bien. Donc olive au chat ما فيهمش اس. Souligne la lettre S chaque fois que tu la vois. كل مرة بات لينا S غادي نسطرو تحت منها. يلا أنا نقرا الكلمات باش تقراو معايا. Un ours. Voilà. Une bassine. Bassine. Une sardine. سطر تحت S كنسطرو هنا غير في هذا السؤال كنسطرو فقط على لا لتر غير على الحرف اللي مطلوب منا. Une sardine. Samedi. Samedi. Une masse. Voilà. نسطرو على اس اس. سي اونتور ندورو على لا سيلاب او تو فوا اس. سا بو سا بو في كاينه اس في سا. تري بيان. سا م دي في كاينه اس سا. با غا سول با غا سول. تري بيان. سول برافو مزيان. ندوزو لاخر حاجه. frappe les syllabes puis repère ديما بحال ديما. limace racine الجذور. هنا في هذه الصوره اللي مهم هما الجذور هما racine cerise pousse. limace racine cerise pousse. هنا في هذا الجزء الثاني في هذه الصفحه لانه هذه الصفحه كلها فيها اس. الجزء الاول شفنا هذيك اس دابا كنشوفوا عاوتاني كيفاش كنقراو اس. تنقراوها هكا س limace racine cerise pousse. donc encadre en rouge les mots où tu vois ce. فيما بات لينا س غادي نونكادريوها بالاحمر. en rouge لو روج هو الاحمر بالاحمر. فيما كاينه س هذه غادي نونكادريوه بالاحمر. le rouge rouge هو الأحمر. et en bleu ceux où tu vois si. فيما كانت هاد سي غادي نونكادريهم بلو بلو. بلو هو الأزرق. دونك غادي نبداو بس بوس سو لا ها هي سو لا. بوس ها هي بوس. تري بيان. سي ملي كتكون معاها او كتقرا س. لو بوس سو لا بوس. فوالا هادوما س. من بعد بالازرق لو بلو. بلو هو الازرق. لو بلو هو الازرق. غادي نأطروا الكلمات اللي فيهم سي.
difficile, difficile. Racine, racine. Facile. Très bien. Donc هادو هما. Une sardine فيها اس ولكن ما فيهاش لا هاد س ولا هاد سي. Une sardine. Donc وهذا الجواب. B souligne la lettre C chaque fois que tu la vois. غنسطرو على C. دونك فوالا حنا غادي نقرا الكلمات باش تقراوهم معايا وتسطروا على سي. Une sauce, une sauce, une cigale. ها هي بقى سطرو غير على الحرف سي بوحديه. Une cigale, un citron, une cerise, un pouce. Une sauce, une cigale, un citron, une cerise, un pouce. pouce باش نفهموا راه غير هو هذا الصبع، غير هذا الصبع هو لو بوس، راه ماشي اليد ولا لو بوس هو هذا الصبع هذا بوحدي، هذا هو لو بوس. فوالا سي entoure la syllabe où tu vois سي. غادي ندوروا على لي سيلاب اللي فيهم سي. حاولوا صافي ما بقاش مازال غادي نبقاو نشرح هاد الاسئله بالعربيه حيت ديجا مشروحين في الفيديوهات اللي قبل باش صافي نتعلموا حنايا نقراو لا كيسيون ونفهموها. entoure la syllabe où tu vois c'est. Cigogne, cigogne. Si, citron, citron. Si, cerise, cerise. فوالا دونك كانوا هادو هما هاد الصفحات ديال 28 و 29. نتمنى تكونوا استفدتوا منهم وتبقى تعاودوا لا فيديو منين تبغيو تقراو الكلمات تقراوهم باش تعلموا تقراوهم بوحديكم. ان شاء الله حتى الفيديو الجايه ان شاء الله غادي نشوفوا فيها الصفحه المواليه اللي فيها تمارين مبدلين عاوتاني تمارين جداد كاينين في الكتاب غنشوفوهم ان شاء الله في الفيديو الجديد ان شاء الله. راه وقت ما كانت لا فيديو راه غتبان لكم. بقاو ضغطوا على الجرس في القناه باش وقت ما لحت فيديو جديده تطلع لكم انني راه حطيت فيديو جديده. دونك اوغوفوار نشوفوا في حصه جديده ان شاء الله. السلام عليكم.